سنتي. ممكن بس تديني شوية طماطم. اه. عايز قد ايه؟ بس انا معيش فلوس. ما معكش فلوس؟ طب خد كده. انت يعني ظروفكم ايه ولا؟ فابوه شغال على ابوه، والله ما اداناش بس الا فلوس المكرونة. مكرونه؟ يعني انتوا هتطبخوا مكرونه بس؟ طيب انت ليك اخوات يعني ولا انتوا منين؟ انا رجالات. رجاله؟ طب انا هديك برتقانه اهو عشان اخواتك. ليه يا طنط ده؟ انا عايز طماطم بس. لا يا حبيبي، ده يعني انا مسامحه يعني. خد كده. انت معاك فلوس تروح او معاك فلوس تجيب حاجه جنب المكرونه ولا ايه؟ لا احنا مكرونة بس. مكرونه بس؟ اه. طب استنى. انت اسمك ايه؟ ادم. طيب خد يا ادم. بص يا ادم، ده هي مني ليه؟ طب ليه كنت كده كتير؟ لا يا حبيبي مش كتير، انت زي ابني يا ادم. طب انت مسامحاني انا طيب؟ مسامحاك يا حبيبي، ولو عوزت اي حاجه تانية تعالى، ده مكاني وده فرش، وانا بكره ان شاء الله انا هجيب حاجات تانية زرع تاني. تعالى خد اللي انت عايزه يا ادم، لو احتجت اي حاجه تعالى، لان زي والدتك. شكرا يا طنط. العفو يا حبيبي. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. عايزك ممكن تقفي بس 5 دقايق عشان في كاميرا بتصور. ايوه معاه. كان في طفل صغير جالك دلوقتي وانت اديتيله طماطم وبرتقال صح؟ اه. ايه اللي حصل بقى مع الطفل ده؟ مفيش، انا قاعده كده، انت شايف الفرش بتاعي، فلقيت الطفل ده جاي يقول لي طنط انا عايز طماطم، فبعبي له الطماطم، بقول له اوزن لك قد ايه؟ قال لي انا معيش فلوس، انا عايز الطماطم كده، انا معيش فلوس. قلت له ماشي يا حبيبي، عبيت له على قد ما اقدر، واديته برتقان، واللي في النصيب خده. طب الحاجه دي مش تخسرك طيب؟ وطبعا احنا ده خير انا عملته، مش مفيش خساره ولا حاجه يعني، هو زي ابني وطلب مني طلب، خلاص ما فيش حاجه. شفتك اديتيله كمان فلوس. انا اديته اللي في النصيب. اتضح انه ظروفه وحشه يعني، وطفل يعني عايزين ياكلوا، احنا هناكل وهم ما ياكلوش. بس يعني ده انت بتشتغل اليوم كله، ممكن عشان مكسب 100 جنيه ولا 50 جنيه اديتيله بضاعه من حاجتك واديتيله كمان مكسبك. مش مشكله، وايه يعني، مش ضروري عند ربنا. مش عارف اقول لك ايه. عادي، احنا رضينا طفل زي دوت، ويمكن ربنا يرضينا من اي حاجه تانية. مش عارف اقول لك ايه والله. ربنا يقعدوا لاولادنا، وحسنه احنا عملناها في الايام المفترجه الجميله اللي احنا فيها دي. احنا بنصور برنامج، الكاميرا هتلاقيها في العربيه قدامك اهي، هتلاقي في حد بيشاور لك دلوقتي، والطفل الصغير اللي ده ممثل معانا، وكل دي كانت تجربه اجتماعيه، بنشوف بس انسانيه حضرتك. انا مش عارف اقول لك ايه والله. لا مفيش حاجه، هو زي ابني برضه، مفيش حاجه. دي ال 100 جنيه اللي انت اديتها له، اديتي له 100 بس صح؟ ودي بقى هديه من البرنامج عشان خاطر انسانيه حضرتك. اتفضلي، دي اقل حاجه ممكن اقدمها لكم. بجد والله اتفضلي خدي اللي جوه البوكس. فلوس كل ده؟ مش معقول. دول 5000 جنيه مش معقول. علشان برضو تكبري الفرش بتاعك، ربنا يبارك وعلشان لك يا تجيبي رب. حاجات اكتر. ممكن نذاع الفيديو ده؟ طبعا، امال ايه، زعوه. ممكن تشاور للكاميرا. انا معيش فلوس. ما معكش فلوس؟ طب خد كده. مني ليه؟ طب ليه كنت كده كتير؟ لا يا حبيبي مش كتير، انت زي ابني.